بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا صلى الله عليه وسلم إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا واصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا ما شاء الله واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا ما شاء الله الله يفتح عليك واصبر لحكم ربك فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو
وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا إن هؤلاء يحبون نور الله ما شاء الله ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. يا رب سلام. ما شاء الله. إن هذه تذكرة نصيحة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.